يا اهلا بالحلوين ويا صباح الفل والياسمين، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد. هو ليه الكبده اللي بالرده يا جماعه مهدور حقها؟ ليه محدش بيتكلم عنها؟ انا النهارده قررت ومن موقعي هذا ان انا هعمل فيديو مخصوص عن الكبده اللي بالرده. عايزه اقول لكم ان هي سهله وسريعه وغير كده كمان مفيده وطعمها لذيذ جدا. يلا بينا على طول نبتدي في الفيديو بتاعنا ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. بصوا، اول حاجة هنجيب كبدة من عند الجزار، بتبقى شرايح كده. احنا هنقول له عايزين الكبدة شرايح، هو هيجيبها لنا كده، هتبقى جاهزة. كل اللي احنا هنعمله ان احنا عندنا ربع بس كوباية من الحليب. هنغسلها بس بربع كوباية من الحليب. بصوا بقى، الكبدة ما ينفعش خالص ان انا اغسلها بالمية. لو غسلناها بالمية هتعمل ريحة اللي عارفين اللي هي هتبقى زفرة يعني. ومهما حطيتي بقى فيها توابل، مهما حطيتي فيها توم، هتفضل ريحتها كده ريحة الزفارة يعني. وده طبعا حاجة مش لطيفة ومش هتبقى حلوة جدا وانت بتاكليها خالص. فكل اللي احنا هنعمله ان احنا مش هنيجي جنب المية، احنا هنحط عليها ربع كوباية بس يا جماعة من الحليب. والله مش هيعمل اي حاجة، مش هيخسر اي حاجة. انا كل اللي انا بعمله ان انا بغسلها مرتين يعني. معلش انا بحب يعني ايه، اعملها بس مرتين علشان بحس ان في لسه فيها دم او حاجة. فعلشان اتفادى الموضوع ده فانا بحط عليها كمان شوية يعني. معلش معلش يعني سامحوني، هحط كمان شوية من الحليب. تمام، يعني كل اللي احنا هنستخدمه نص كوباية من الحليب يعني. اسرقيها كده من ورا العيال واغسلي بيها الكبده. عادي مفيش مشكله، بس عشان نتاكد ان هي نظيفه وان احنا غسلناها كويس جدا. ومش هنعرف نستخدم الميه فنتصرف ونعمل ايه، نستخدم الحليب. تمام، فدي اول خطوه معانا. غسلناها كويس جدا، انا ما مسكتهاش ولا اي حاجه يعني. أنا كل اللي انا بعمله ان انا بالشوكه كده، بس طبعا اكون حذره لان هي بتكون يعني طريه جدا والكبده بتتقطع بسهوله يعني. فبعملها بس كده بالشوكه وبقلبها كده بالشوكه علشان اتاكد ان الحليب يعني ايه، غسلها كلها يعني. تمام، بعمل ايه بعد كده؟ بصفيها بقى كويس جدا، بحطها كده في مصفى وبحط تحتها حلة عشان تنزل بقى اي بواقي فيها موجودة فيها يعني. بس بعد ما اتاكد ان هي خلاص نظيفة وما فيهاش بقى اي حاجة من بواقي الحليب دي يعني، اتصفت تماما، ببتدي بقى ان انا اجهز ليها التتبيلة. تعالوا بينا بقى نشوف التتبيلة بتاعت الكبدة عبارة عن ايه. هنقلها في حله كده بقى نضيفه خالص بقى، من غير اللي احنا استخدمناهم قبل كده بقى، حله كده نضيفه او طبق نضيف. وببتدي بقى اجهز التتبيله بتاعتنا. تتبيله الكبده عباره عن، بصوا سهله خالص يعني. يعني سهله في عمايلها وسهله كمان في تتبيلتها يعني. في كده فظيعه حلوه جدا يا جماعه ومفيده يعني، فاهمين؟ فحلوه جدا. كل اللي انا بعمله ان انا بحط عليها شويه من الكمون وشويه من الكزبره وشويه من الملح وشويه كده من عصير الليمون، يعني ليمونتين ثلاثه كده. وشويه من التوم، معلقه يعني حلوه كده من التوم المفروم. دي التتبيله بتاعت الكبده. بصوا بقى، اول ما نحط كده المكونات دي عليها هتوديها في حتة تانية خالص يعني. هتحسي بقى ان هي لا، بقت قلبت حاجة تانية خالص بقى، ريحتها حلوة ومتبلة طبعا، الليمون مع التوم مع الكمون مع الكزبرة يعني هيودوها في حتة تانية خالص. هبتدي بقى احط عليها التوابل اللي احنا قلناها دي كلها وهقلبهم مع بعض كويس جدا. بصي بقى، لو عندك وقت ممكن تسيبيها 10 دقايق، لو ما عندكيش عادي يعني. عايزه اقول لكم ان انا اوقات كتير ببقى مستعجله، فمجرد ما بحط التوابل عليها ببتدي ان انا احمرها واشتغل فيها على طول. بس لو عندك وقت سيبيها 10 دقايق ربع ساعه يعني، عادي جدا مفيش مشكله. عايزه اقول لكم ان الوصفه يعني نص ساعه الغدا بتاعنا بيكون جاهز. انتوا متخيلين وصفه غدا هتخلص في نص ساعه؟ فوصفه حلوه جدا وكمان لذيذه. وغير كده كمان ان هي مليانه حديد فمفيده جدا يعني. تعالوا بقى نعمل الغلاف اللي احنا هنحمر فيه الكبده. جبت شويه كده من الرده الناعمه وهحط عليهم شويه كده من التوابل اللي احنا حطيناها للكبده، اللي هي شويه من الكزبره شويه من الكمون وشويه من الملح. بس هقلب كل الكلام ده كده مع بعض وهبتدي بقى ان انا احط فيه الكبده اللي احنا تبلناها.
هجهز بقى المقدار كله، وبعد كده اشتغل بقى على نضيف. يعني بحب دايما ان انا اجهز المقدار كله كده بالرده، وبعد كده اغسل ايديا بقى وابتدي استخدم بقى واحمر بالشوكه. خلاص بقى، يعني بحب جدا ان انا يعني الشغل كده يكون نضيف بقى، فاهمين؟ بدل بقى الحاجات تقع والرده تقع في كل مكان، لا يعني خلينا منظمين بقى. بصوا ممكن نستخدمها بالشكل ده، وممكن ان انت تقسميها اتنين عادي مفيش مشكله. هي بتبقى شرايح رفيعة جدا، فما بتاخدش وقت خالص على النار. يعني بنسخن الزيت، وبعد كده بنحطها، مجرد ان انا احطها في الزيت اقلبها على الناحية التانية على طول، فاهميني؟ عشان اقفل اي مسامات بقى ما تخرجش اي حاجة بس. وما بخليهاش ان هي تاخد لون غامق ولا اي حاجه، لا كده خلاص خلصنا المقدار كله. ببتدي بقى ان انا احمرها، بس بتطلع بقى معايا بالشكل الروعه ده. فلازم ان انا احطها على طول بقى، يعني مش اللي هو اسيبها كتير بقى تاخد لون وتتحرق فهتنشف ومش هتبقى مظبوطه ولا اي حاجه، لا ومش هتبقى طريه. بصوا بقى مجرد ما بحط فيها الشوكه يعني بتتكسر بقى على طول، اللي هي طريه، وما نحمرهاش كتير ولا اي حاجه. مجرد ما نحطها في الزيت خلاص بقى نقلبها من الناحيتين، وهنلاقيها اتحمرت على طول واستوت على طول. مجرد ما نحط فيها الشوكه كده هتلاقوها خلاص استوت. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو الحلو ده، وتشتركوا في قناتي لو لسه مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. شكرا لكم، مع السلامه.